طيب هل المرأة الصالحة في دينها؟ طيب غير هذا الزوج له مصالح ثانية. قال التي إذا نظرت إليها سرتك جميلة، يعني مثل ليلى الموصوفة بالأشعار أو بثينة. لا، يا عقلاء الجمال هو الجمال في نظر الزوج، ما هو في مقاييس الناس. الجمال سحر طبيعي أخاذ تراه العين وينتقل للقلب. كم من امرأة سوداء جميلة عند زوجها، وكم من امرأة بيضاء قبيحة عند الزوج. فالجمال هذا نسبي، هذا الجمال في العين ما يراه إلا هو. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال للذي يخطب المرأة، قال اذهب فانظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكم، يؤلف بينكم. قال كنت أختبئ لها بالنخل. فلذلك الجمال هذا، وإذا نظر إليها سرت. الجمال عندي غير الجمال عندك، والجمال عندك غير الجمال عند فلان، والجمال عند فلان غير الجمال عند فلان. الجمال أن تعجب عينك، وهذا جعله الله من شقين. الشق الأول خلقي، وهذا يتفاوتون الناس فيه، ولا لا؟ يتفاوتون الناس فيه. الثاني جمال مكتسب إضافي، وهو إن المرأة تتحبب إلى الرجل بالتجمل، بالكحل، بالأصباغ، بالمكياج، باللباس الجميل، بالثوب الحسن، بكذا. كما قالت الأعرابية توصي ابنتها تقول يا بنية إنك فارقت بيتك التي فيه ولدت ومنه درجت وكذا إلى قرين لم تعرفيه، فلا تقع عينه منك على قبيح ولا يشم منك إلا أطيب ريح، وكوني له أمة يكن لك عبدا. هذا المقياس، أن المرأة تتجمل لزوجها بنظافة هندامها، بنظافة بدنها، بما تضيف من أدوات الزينة بحسب الزمان حتى تسره، وهي بهذا تتقرب إلى الله. انتبهوا، تتقرب إلى الله، تعد هذا مما ترجو ثوابه في العاجلة والآجلة. ما تقول إيش حضرته هذا كذا كذا، لا، تتقرب. هذه عبادة، هذا من الصلاح، من أثر الصلاح، من أمارة التقوى، من مساعدة الزوج على العفة، من قصر نظر الزوج عليها. فالقاصرات يقصرن أبصارهن ويقصرن نظر أزواجهن عليهن.